هلا، شلونكم؟ تسمعون صوت القرمشة مال الكبة؟ اليوم سويت كبة حلب أو كبة تمن. بالبداية أنا مستخدمة تمن وجبة. راح أسوي بطريقة البزل، اللي هو خالة أنا كركم وملح وماي، من يفور الماي أخلي التمن لحد ما توصل حباته لهاي درجة الاستواء تشوفوها. أبزله على صفحة. هنا أنا خليت أنا بوتيته، سالقتها حتى تعطي قرمشة للكبة، وأعجنها بهاي الطريقة بعد ما يتهدر التمن. للحشوة بصل ولحم مثروم، وراح اخلي مجموعة بهارات راح اكتبها اسفل الفيديو خاصة هي بالكبة. وورا ما اكمل هاي الحشوة راح اضيف الكرفس، هاي طبعا شي اختياري، يعجبكم لوز او كشمش اختياري، انا اكتفي بهاي الحشوة. هنا بعد ما عجنت التمن وراح اسويه بهذا الشكل، انتو اي شكل سهل عليكم التشكيلة سووا، انا ماكو اشكال. تقلوها بدهن حار وغزير ويكون الطاوة ما تلزق، يعني تيفال مثل ما تشوفوا. طبعا انا هذا قدر صغير تيفال سويته بيها، راح تلاحظون القرمشة مالتها وأبد ما اتفرشت بالقدر. أي استفسار كتبوا لي بالتعليقات. علينا وعليكم بألف عافية.